السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة بودكاست. أتمنى أن تكونوا في أفضل الحال والأحوال. في بودكاست اليوم سنتكلم عن كيف يمكنك تحويل غضبك إلى شيء إيجابي. في الواقع لا أحد منا يحب الأشخاص الغاضبين، ومع ذلك نجد أن الغضب من المشاعر شائعة الانتشار بيننا في مجتمعاتنا. أن تفقد أعصابك وتوصف بأنك سريع الغضب يعني عادة أنك شخص عاجز عن احتواء المشاعر السلبية التي تثير انزعاجك. ويعتبر هذا النوع من الطاقة سلبيا لأنه يخلق مشاعر سيئة في داخل الأشخاص الآخرين القريبين منك، مما يجعلك تشعر بالسوء تجاه نفسك واتجاه العالم من حولك. لكن هل يعقل أن هذه المشاعر السلبية قد تتحول إلى شيء إيجابي؟ حسنا، فما هو الجانب الإيجابي في مشاعر الغضب؟ تظهر مشاعر الغضب لدى معظم فصائل الحيوانات القادرة على الإحساس، مما يشير إلى أن هنالك أسبابا تطويرية وراء ظهور هذه المشاعر في المقام الأول أصلا. في الواقع السبب الرئيسي لظهور هذه المشاعر هو غريزة البقاء. مهمتنا هي الرد على المواقف بشكل فعال للبقاء، وفي حال شعرنا بتهديد أو بأننا نتعرض لهجوم أو حتى بالإحباط أو الضعف، نحتاج في هذه الحالة إلى إعلام المجموعة التي ننتمي إليها وإخبارها بضرورة التراجع أو إيقاف ما يحدث. فتعزيز غريزة البقاء ليست الجانب الإيجابي الوحيد في مشاعر الغضب، فهذه المشاعر تلعب دورا مهما آخرا في حياتنا. فبحسب دراسة أجراها كل من الباحثين جينيفر ليرنر وتاتشر كليتنر على تأثير الغضب والخوف على الأفراد، وجد الاثنان أن الغضب يمنح الفرد مشاعر مشابهة تجاه خوض المخاطر تماما كما تفعل مشاعر السعادة. ماذا يعني ذلك بالضبط؟ فبحسب الباحثة الدكتورة مارشيا رينولدز، فإن الشخص الغاضب يمتلك وجهة نظر متفائلة تجاه تقدير المخاطر، وهو بالتالي أكثر ميلا لخوضها، مما يعني أنه قادر على استخدام هذا الميل لتغيير العادات السيئة واستبدالها بأخرى جيدة. ربما تتساءل الآن: كيف أفعل ذلك؟ كيف أحول مشاعر الغضب هذه إلى أمر إيجابي؟ حسنا، إليك فيما يلي 4 طرق تساعدك على ذلك. أولا، حدد غضبك واعرفه. قد يكون من الصعب أن تكون واعيا بذاتك حينما تدخل مرحلة الغضب، لكن القيام بهذا الأمر سيدربك على الوعي الإيجابي بالذات. وعلى الرغم من أن الأمر قد لا يبدو ذا أهمية كبيرة، لكنه في الواقع قوة داخلية ستجعلك أقوى مع مرور الوقت، وستخدمك كثيرا في تطوير أدوات عاطفية تساعدك على الاسترخاء والتعامل مع المواقف المستقبلية التي تنطوي على كثير من التوتر. ثانيا، استخدم غضبك لتتعلم أساليب النقاش المثمر. عادة ما يتم ربط الغضب مع النقاش، لذا إن وجدت نفسك هجوميا خلال نقاش غاضب حاد، فالفرصة الآن متاحة أمامك لتدرب وعيك الذاتي باستخدام تقنية مثل إبطاء الكلام والتنفس بعمق وخفض الصوت. جميعها ستساعدك على الاسترخاء وتهدئة أعصابك، وتمنحك فرصة للتفكير بالطرف الآخر وبالسبب الذي جعله يتصرف على نحو معين دون أن تبني أي أحكام متحيزة ضده. في النهاية ربما لم يفهم هذا الشخص وجهة نظرك جيدا، أو لعله لم يدرك مدى انزعاجك في هذه اللحظة، أو قد يكون واقعا تحت ضغط كبير جعله يتصرف على نحو أغضبك. التفكير في هذه النقاط يسهم في تطوير ذاتك وتعميق وعيك بما حولك وتنمية مشاعر التعاطف مع الآخرين. ثالثا، اجعل من غضبك حافزا لك. يعتبر الغضب من المشاعر المهمة
لأنه يتيح لنا معالجة المشاعر السلبية وبالتالي تجاوز المواقف الصعبة في حياتنا. لكن حينما يتحول إلى شعور قوي يستهلك كل طاقاتنا ويطول تواجده في حياتنا، حينها فقط سيصبح مدمرا ومضرا بصحتنا النفسية والجسدية. تحويل الطاقة السلبية إلى شيء إيجابي هي الطريقة الأمثل للتعامل مع مشاعر الغضب والحنق، والنشاط الجسدي هو أفضل سبيل للقيام بذلك، نظرا لأنه يزيد سرعة الجسم ويرفع قدراته. فإن كنت ترغب في رفع أدائك في أي شيء جسدي كالركض أو السباحة أو أي رياضة أخرى، فإن القيام بذلك أثناء الشعور بالغضب سيحقق لك نتائج مذهلة. والأمر الجيد حول الغضب، خاصة إن كان مرتبطا بالأداء، هو أنك تستطيع اتخاذ القرار باستخدامه كوقود لدعم رغباتك بدلا من التركيز على الأخطاء، بل قد يساعدك أيضا على القيام بعصف ذهني فعال وإيجاد الحلول الناجعة لكثير من المشاكل. وبهذه الطريقة ستتمكن من تفريغ طاقتك السلبية الناجمة عن مشاعر الغضب واستغلالها لتحقيق أمور أكثر إيجابية. رابعا، حول غضبك إلى فرصة للنمو. قد لا يبدو الغضب كمشكلة، لكنه أيضا جزءا أساسيا من كوننا بشرا ومرحلة مهمة في عملية التعافي العاطفي. إن وجدت نفسك تفقد أعصابك بسرعة فربما كان ذلك إشارة إلى أنك قد منحته حيزا أكبر مما يستحق في حياتك، لكن هذا لا يعني بالضرورة أنه سيء. استغل هذه الفرصة لتعرف المزيد عن نفسك وتجد حلولا لمشاكلك الشخصية، وحينما تفعل ذلك ستجد أنك قد اكتسبت مهارة جديدة مثل حل المشكلات والتعاطف مع الآخرين وفهم احتياجاتهم على نحو أفضل. وهكذا، فالغضب ليس أمرا سيئا دوما. في الواقع أنت الوحيد القادر على تحديد ما إذا كان أمرا إيجابيا أو سلبيا لك حرية الاختيار، والقرار قرارك، فما الذي ستختاره؟ أن تحترق بنار غضبك وتحرق من حولك، أم أن تجعله وقودا للوصول إلى طموحاتك وأهدافك؟ يمكنك معرفة المزيد عن كيفية التعامل مع هذه المشاعر من خلال الاستماع إلى مقالنا بعنوان مهارة إدارة الغضب. كما تستطيع أيضا اكتشاف المزيد من المقالات الصوتية على قناتنا بودكاست. فإن أعجبك الفيديو فلا تنسى الضغط على زر الإعجاب وزر الاشتراك أيضا ليصلك كل جديد. شكرا لك.